هذه الخبزة العجيبة اللي هذه هي الخبزة العجيبة. مستشفى الاقماد، مديره المستشفى الاقليمي بن مسيك. اليوم كتوافد علينا حاله ديال جماعية ديال التسمم الغذائي. الناس اللي كيقولوا كلاو وجبة خفيفة في مطعم الاكلات الخفيفة في عماله مقاطعه بن مسيك. لحد الان توافدت علينا 30 حاله. غير هو انا بغيت نطمئن الناس، حالات مستقره. 15 اللي خليناها نعسات في السبيطار. علاش؟ غير المراقبة ونديروا لهم التحاليل ونديروا لهم الادوية اللي تخفف من الالام ديالهم، لان كيجيو باعراض ديال الغثيان، اسهال، الالم في البطن. اذا هذا من ناحية غير حنا كخطوه استباقية وباش نراقبوا الناس. اذا زعما انا بغيت نقول الناس يطمئنوا على الحالة ديال الناس هذا، وهذا الشيء يقدر نشوفوا الناس يتوافدوا عاوتاني اكثر. لحد الان كنتفهم، ولكن لحد الان الحمد لله الحالات ماشي حرجه، حالات مستقره. حنايا كاحتياط باش نديروا الخدمة ديالنا على اكمل وجه. درنا لهم الاستشفاء، درنا لهم التحاليل، كنتسناو نتائج التحاليل، يخرجوا التحاليل غادي نطمئنوا العائلات، وغادي ان شاء الله وليداتهم وغيخرجوا ان شاء الله باذن الله. الحالة اللي دابا في حاله استشفاء عندنا، والباقي الحالات مشات خدات الدواء ومشات للدار ديالها، مشاو للمنازل ديالهم. بعض الحالات اللي تيقولوا بحاله خطيرة. لا لا لا، ما كاينش هادشي، ما كاينش حاله خطيرة. هما الاعراض، اعراض فعلا كاين الحمى، كاين الم في البطن، كاين الاسهال، اعراض ديال التسمم الغذائي. ولكن زعما شي حاله الحمد لله اللي القياس الخير اللي غتستدعي ان الناس تمشي للانعاش ولا هذا الشيء ما كاينش. Coucou, salut tout le monde، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتمنى هاد la vidéo تلقاكم في أحسن الأحوال. بعيدا عن التفاهة، لنتكلم شوية على ما هو أهم، اللي هو صحة المواطن وحالة التسمم اللي سمعنا مؤخرا ديال حوالي 20 أو 30 مواطن إثر تناولهم واحد الخبزة كما كيقولوا لها وكما سماوها الخبزة العجيبة. Bien sûr كاين بعض الناس اللي تخلعوا على وليداتهم وعلى الناس اللي كيجيوهم واللي كانوا hospitalisés. خرجت الطبيبة المحترمة كتطمئن لهذوك العائلات والناس كاملين اللي سمعوا بهذا الخبر انه ما كاينش لا خطر لا والو، لا حالات حرجه لا حالات خطيره. الامور الحمد لله تحت السيطره، pas de panique، اطمئنوا، راهم تحت المراقبة. Bien sûr اللي راكم سمعتوا الحالات، كاين الاسهال، كاين الحمى، كاين الالام في البطن، كاينين les diarrhées. Bien sûr غادي يعطيهم الدويات اللي غادي يكالميو داكشي en attendant les résultats ديال التحاليل اللي على ما فهمت انايا وعلى ما شفت غادي ياكدوا une intoxication alimentaire. من هذا المنبر، déjà كنت في ال début ديال الصيف كنت هضرت مع الاصدقاء اللي كيتبعوني في ال live ديالي جوج مرات على l'hygiène de vie، على l'hygiène الناس اللي كياكلوا برا، وخصوصا مع هاد الحراره. Beaucoup de produits اللي خصهم الثلاجة ما كيكونوش في الثلاجه. كاين اللي كيطفي الثلاجة كيف كتعرفوها بالليل وكيعاود يشعلها. كاين شي حوايج اللي الا مشاو حتى ما كانوش في la température اللي خصهم يكونوا فيها كيخسروا. كاين كما قلت دوك les sauces اللي كيعمروا بهم les sandwichs والناس زيد la sauce زيد la sauce. كاين la mayonnaise، كاين la moutarde، كاين الكيتشوب، كاين des produits اللي عندهم واحد la date bien précise اللي ما خصهمش يفوتوها. كاين اللي سيمانه واخا تبقى القرعة عامرة صافي ما كتبقاش لايقه، بحال ديال la mayonnaise ولا la moutarde، c'est très important. كنشوفوا الناس كيحلوا هاد les petits snacks ولا هادوك الناس اللي كيشويو ولا كيجيبوا ناس ما عارفين والو في l'hygiène، في النقا. لازم النظافه. الزيت عندها حتى هي واحد المده، ماشي كيبقى الواحد يحرق فيها ويحرق فيها و les frites les frites les frites ديما. خاص النقا. بعض الخطرات كاين الناس اللي غادي نقول لكم هادشي راه كاين، كنهضر على بعض les snacks، بعد هاد دوك الناس اللي كيديروا دوك الكريزات داكشي، كيمسح العرق ديالو، كيكمل الطياب ديالو، بزاف ديال الحوايج. اذا ما عارفينش، ما عندهمش la notion de l'hygiène. حنا عارفين، انا عارفه بان ان normalement كاين ال service d'hygiène اللي كيدور على هاد الناس، على الناس اللي كيديروا اللحم، على اللي كيديروا سميتو داكشي ديال الماكلة داك كاين. ولكن واش كيدوروا على كل شيء؟ واش يقدهم ان يدوروا كل شيء؟ واش ما كاينش اللي ما كيبانش ليهم؟ Parce que c'est vrai que ça pousse partout هاد le genre de الناس. شافوا بان الناس اهم شيء عندهم هو الماكله، ولاو كيخرجوا ويديروا. ياكلوا des sandwichs ويديروا des sandwichs، ولكن يكونوا نقيين وفي des conditions ديال النقاء. اذا لازم المراقبه، مراقبة الجوده، مراقبة النظافه، مراقبة هذوك الناس اللي خدامين تما، مراقبة les produits، les dates de péremption، حيت كاينين بعض عديمي الضمير، بعض الناس اللي لا يهمهم شيء الا الربح، d'accord؟ كما كاين الناس اللي كيجهلوا، بحال اللي قلت لكم، كاين الناس اللي ما عارفينش، d'accord؟ اللي normalement، malheureusement، المواطن هو اللي il paye le prix. كيف ما كنقولوا دائما، الله يخليكم ردوا البال اش كتاكلوا واش كتوكلوا لوليداتكم. راه هادشي كاين partout، partout dans le monde. الا ما كانش l'hygiène، حنا كنهضروا على هادشي اللي وقع، التسمم، او شحال من تسمم سمعنا داز، وهادشي كلشي ça revient لهادشي ديال كما قلت لكم، ما كاينش المراقبه، ما كاينش الضمير عند البعض، ولا اعمم. الربح، كلشي ولا باغي يربح، كلشي ولا باغي ولو على صحة الناس ولو على. اذا الله يرضى عليكم، ردوا البال، ردوا البال، faites très attention à ce que vous mangez. اي اللهم الواحد شتي كاع ما عرفتش ياخذ حتى طرف ديال الفرماج وديال الخبز في الدار، ولا يدير ديك الوجبات اللي كيشوفهم في الزنقة يديرهم في دارو، وكتعرف شنو كتاكل. شكرا لكم والى اللقاء.